قضية حب الناس شيء، وقضية الناس تعامل معاه كرئيس وزراء شيء آخر. لما صرح ووعد الشعب الكويتي قضية إقرار الزيادات، يفترض أن يكون هناك التزام أدبي مو مع النواب اللي انحل مجلسهم، مع الشعب الكويتي. الناس ترى تأني، الناس محتاجة، المتقاعدين محتاجين، الزيادات المالية. المهم أنا كان كلامي واضح للشيخ محمد صباح السالم، قلت له أنت أعطيت التزام أدبي شهر، انتهى الشهر، أنت التزمت للشعب، ليش ما وفيت بوعد؟